بابا سموري، شفت امك شلون شلعت قلبي؟ انت لا تشلع قلبي، الله يخليك. يجيك سؤال جاوب من المنهج، لا تجاوب بكيفك وتضحك العالم علي. زين انت قاري؟ ايه، من الجلاد للجلاد. عافية باباتي، ترى راح اسالك. هي اسال، قابل خايف. حلو. اين يكثر القطن؟ بالصيدليه. ها، وباللحاف وبالمخده وبحظ الاخبار وبساعتي السوداء اللي خذت بيها امك. لك انت وين تقرا؟ بس قل لي وين تقرا. اسمع لك، راح اسالك وجاوب بسرعة، لا تتصفن. ما هي اعلى سلسلة جبال في العراق؟ كورك. غلط. بس شنو رايك بالسرعة؟ ها، انت عندك السرعة اهم شيء، هيك فهمت السرعة. باوع، هذا اخر سؤال راح اسالك. عدد الاماكن السياحية في العراق. الزوراء، الجزيرة السياحية، مول المنصور، مول الحارثية. بعد أماكن السهر، عدد الأماكن السهر. لك بابا ذني التقاريهن رايحلهن، صدق كذب تحكي. بابا هسه عوفك من تعبي، عوف من تعب أمك، طلع لي بس فلوس التاكسي على الأقل. لك بابا أريد بس خمسينات، أجوبة مال خمسينات. عمي 45 وقرار، صدق كذب. امشي امشي خلنا ناخذ تاكسي. يا بابا يا بسم الله الرحمن، شنو هاي؟ عفك ربي ورضاك، شنو قلب قلبي تاكسي، اصعد وياي تسترخي. لا حبي اصعد وياي، سيارتي بيها تدفئه. عوفن اثنيناتن واصعد وياي، يعني cute. والله مالت cute cute، بس اريد افتهم بابا هذا فرعنا لو صالون مال النساء؟ لا قلب قلبي متوهم، هذا جراج مال النسوان. ليش الزلم وين راحوا؟ قلب قلبي مو ب 2021 الزلم صار مكانها المطبخ. يا الله، لعد امك ما تطلع تشتغل فيتر سمكري. حبي وين توصل؟ اني لمدرسة الرافدين. اصعد اصعد. ايش قد تاخذين؟ كيفك؟ بكيفك مال النسوان لو مال السواق؟ ليش شنو الفرق؟ اثنيناتن كذب، المرة تسوي براسها وتقول بكيفك، والسايق من يقول لك بكيفك يعني راح يقطك. قلب قلبي هو ارتاحي. يلا ابو الحب اصعد اصعد اصعد، وانت ندي كل من على سيارتها. يلا اليوم مو سرايا، دروب السواق بطلنها. قلب قلبي الله بالخير. الله بالخير. قلب قلب اعصابك، لعد شنو تريدنا نبقى ساكتين؟ احكي اختي احكي. لا تقول لي اختي. احكي عزيزتي احكي. قلب قلبي ما سالتني مرتبطة؟ لا بس اطمن اطمن، ما مرتبطة. انا شعلي زين، ايش عجب ما مرتبطة؟ والله يا قلب قلبي اني خضت تجربه فاشلة. وين خفتيها؟ والله يا قلب قلبي ما عليك بهاي السالفة، المهم خضتها وخلاني ما اثق باي رجال. الف الحمد لله والشكر، صدق لا تثقين باي رجال، كلهم كذابين وحراميه. لا قلب قلبي على كيفك، لو خليت خلبت، مو كل اصابيعك سوا. يا ستار. قلب قلبي ما سالتني عندك فيس، سناب، انستا؟ اطمن عندي. ترى انت ما تطمنيني، دا تخوفيني والله. بابا شو مسألتها؟ تعرف تطبخ تمسح؟ بابا مو امك تمسح بينا القاع. قلب قلبي هسه اني ام تاكسي واسمي ريهام وبيتنا بالفرع اللي يمكم، واوقف دائما بهاي المنطقة. انت اسمك شنو؟ اني اسمي ابو سمير ومتزوج، وهاي الغلطة ما اكررها لو اموت. والله يا ابو سمير العيشة صعبة، تجيبها منا تذبها على الصالون منا. اي والله قلب قلب العيشة صعبة، انا هم اشتغل منا واذب روحي منا. لا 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 ابو سمير على كيفك، اعصابك ابو سمير ما يصير هيجي. هسه اونسك اشغل لك نار وشرار الليلة. هلا ايه بعد شغلي لي المعزوفه مع الحناطه. لك بابا اقول لك وياي طفل تقولي لي نار وشرار الليلة، صدق كذب تحكين انت؟ يعني انتوا السواق حتى من تصيرون نسوان نفس سوالفكم. عمي ذبيني هنا ذبيني. يعني انت بكل هالسهوله تريدني اذبك؟ يا ناس يا عالم، هاي اخذتني انا وصلت المدرسة وما ذبني يا ناس.